كتاب الخراج كمثال هو عبارة عن رسالة كتبها أبو يوسف يجيب فيها على أسئلة للخليفة هارون الرشيد. شوفوا الحرص من الحكام في ذلك الوقت على الحكم بشريعة الله رب العالمين، والحرص على دقة الحكم بشريعة الله رب العالمين، أنهم ما كانوا يتحركون بأمر إلا بعد التأكد أنه يوافق شرع الله، فكانوا يطلبون الفتوى ويطلبون الحكم ويطلبون حتى كما يقولون اللوائح التنظيمية لهذا الحكم من هؤلاء العلماء. ولذلك لما احتار هارون الرشيد في بعض القضايا طلب من هذا القاضي العظيم والعالم الجليل أبو يوسف، طلب من أبي يوسف أن يعطيه الجواب على هذه المسائل بالاستدلال بالقرآن والسنة وأفعال الصحابة، ففعل ذلك وأضاف إليها آراء الإمام أبي حنيفة في القضايا الاجتهادية. ولنسمع بداية هذا الكتاب حتى نعرف طبيعة العلاقة بين العلماء والحكام في ذلك الزمان لتكون نبراسا لعلمائنا على مدى الزمان. يقول أبو يوسف في بداية الكتاب، كتاب الخراج: أطال الله بقاء أمير المؤمنين وأدام له العز في تمام من النعمة ودوام من الكرامة، وجعل ما أنعم به عليه موصولا بنعيم الآخرة الذي لا ينفد ولا يزول، ومرافقة النبي صلى الله عليه وسلم. تعالى أن نعيم الدنيا ما يكون هو نعيم الوحيد، وإنما يكون بحرصه على تطبيق الشريعة سببا في نعيم بالآخرة لا ينفد ولا يزول، ويكون سببا بمرافقة النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قال: إن أمير المؤمنين أيده الله تعالى سألني أن أضع له كتابا جامعا يعمل به في جباية الخراج والعشور والصدقات وغير ذلك مما يجب عليه النظر فيه والعمل به، تنظيم المال للدولة في جزء مهم من أجزاء الإدارة المالية، كيف تقام على شريعة الله ويبتعد فيها عن الظلم والحرام والربا والمكوس وأمثالها. ثم قال: وإنما، شوفوا الكلام الجميل، يقول: وإنما أراد أمير المؤمنين بذلك رفع الظلم عن رعيته والصلاح لأمرهم. وفق الله تعالى أمير المؤمنين وسدده وأعانه على ما تولى من ذلك. لما الخليفة ولا الحاكم يقبل على شرع الله يدعى له بالخير ويؤيد ويشجع على ذلك، وهذا الذي يفعله أبو يوسف في هذا الموقف. ثم قال: وطلب مني أن أبين له ما سألني عنه مما يريد العمل به وأفسره وأشرحه، وقد فسرت ذلك وشرحته. ثم قال: يا أمير المؤمنين، إن الله وله الحمد قد قلدك أمرا عظيما ثوابه أعظم الثواب وعقابه أشد العقاب. إذا الحاكم حكم بالعدل فله من الثواب ما ليس للعباد وما ليس للعلماء، وإذا حكم بالظلم فعليه من العقاب من أشد العقاب. قلدك الله تعالى أمر هذه الأمة فأصبحت وأمسيت وأنت تبني لخلق كثير قد استرعاكهم الله وأتمنك عليهم وابتلاك بهم وولاك أمرهم. وليس يلبث البنيان إذا أسس على غير التقوى أن يأتيه الله من القواعد فيهدمه على من بناه وأعان عليه. يعني بدون التقوى يضيع حكمك ويضيع هذا البناء الذي بنيته. فلا تضيعن ما قلدك الله من أمر هذه الأمة والرعية، فإن القوة في العمل بإذن الله، ولا تؤخر عمل اليوم إلى غد، فإنك إن فعلت ذلك أضعت. إن الأجل دون الأمل، فبادر الأجل بالعمل فإنه لا عمل بعد الأجل. شوفوا استغل هذا الموقف سؤال الخليفة بالوعظ والإرشاد والتذكير، ثم بدأ بعد ذلك بالحديث المفصل عن أحكام هذه القضية. أبو يوسف الإمام العظيم الجليل
ولد في عام 113 هجرية وتوفي في عام 182 هجرية بعد وفاة الإمام أبي حنيفة ب32 سنة، وكان فيها مركزا ومصدرا للعلم الحنفي. ثم قاد هذا العلم 2 من تلاميذ أبي حنيفة، هما محمد بن الحسن وزفر بن الهذيل. ومن المهم أن نتحدث عن تلاميذ أبي حنيفة، لأنها بدون أن نعرف هؤلاء التلاميذ لن نفهم كيف كتب لهذه المدرسة العظيمة أن تستمر وأن تخلد. الذي خلد هذه المدرسة ليس أبو حنيفة، الذي خلد هذه المدرسة هم تلاميذ أبي حنيفة. أبرز هؤلاء التلاميذ كان أبو يوسف رحمه الله، ثم من أبرزهم كذلك محمد بن الحسن الشيباني، وكان فريدا في كونه من أبرز تلاميذ أبي حنيفة رغم الظروف الخاصة جدا لتلمذته على يد أبي حنيفة. محمد بن الحسن الشيباني من مواليد واسط بالعراق في عام 132 هجرية، نشأ بالكوفة بعد ذلك وفيها تلقى العلم. نقف وقفة وننتبه، أبو حنيفة مات سنة 150 هجرية، ونحن قلنا أن محمد الشيباني ولد سنة 132 هجرية، يعني أبو حنيفة مات وعمره فقط 18 سنة، فكيف يكون من أبرز تلاميذه؟ الصحبة التي كانت لمحمد بن الحسن الشيباني على يد أبي حنيفة التزام كانت فقط 2 إذن بدأ وعمره 16 سنة يلتزم مع أبي حنيفة. وانظروا عندما يكون هذا النابغ هذا المتفوق يوجه هذا التوجيه الشديد 2 لكنها كانت ثرية حافلة بالعلم، اغترف منها هذا الشاب الفطن المتفوق النابغة، اغترف منها العلم والفضل والأخلاق ما استطاع أن يغترفه في هذين العامين. هذا فقط إشارة لقضية الاهتمام بالأذكياء والنابغين، إشارة مهمة لمثل هذا نتعلمها من هذا التاريخ الجليل. فلما توفي الإمام الأعظم أبو حنيفة رحمه الله تعالى وقاد الحلقة أبو يوسف وزفر، استمر هذا الشاب يتلقى على يديهما وصار تلميذا وأخا، لكنه لم يكتفي بالاستماع من حلقة أبي حنيفة وتلاميذ أبي حنيفة، وإنما بدأ يتلقى العلم على يد كبار العلماء في زمانه، فجلس إلى مسعر وإلى الثوري وإلى الإمام مالك وإلى الإمام الأوزاعي. إذن تنقل بين العراق وبين الحجاز وبين الشام، فتلقى الفقه من كل هؤلاء. مكث عند الإمام مالك، جلس 3 سنوات عند الإمام مالك، ولم يكتفي بهذا بل انتقل إلى الشام ورافق عالم الشام الأوزاعي. هكذا كان يتنقل، لكنه في النهاية بعد أن تنقل ورأى فقه الإمام أبي حنيفة وفقه غيره زادت قناعته أنه هو الفقه الأفضل، فقه أبي حنيفة. وقد روى الموطأ عن الإمام مالك ودونه، وتعد رواية محمد الشيباني للموطأ من أجود الروايات، لكن مع ذلك في النهاية رأى أن فقه أبي حنيفة بالنسبة له هو الفقه الأفضل، فالتزم به وبدأ ينشر هذا العلم. محمد بن الحسن الشيباني تفرغ للعلم، كان قد ورث 30,000، يقولون أنفق 15,000 على اللغة، تعلم اللغة، النحو والشعر والأدب، ثم أنفق 15,000 أخرى على تعلم الحديث والفقه. وكان من أكرم الناس ومن أعلم الناس وكان من أجل الناس. بدأ بتعلم اللغة، واللغة هي مفتاح العلوم، وصار من أفصح الناس، وصاحب الشافعي في ذلك، وكانت له مكانة عظيمة لديه، وكان من المدافعين عن الشافعي في المحنة التي مرت بالشافعي، وسنذكرها إن شاء الله لما نصل إلى حديثنا عن الشافعي. يقول الشافعي، يقول: لو أشاء أن أقول أن القرآن نزل بلغة محمد بن الحسن
لقلته لفصاحته. وكان الشافعي يقول كذلك: كان محمد بن الحسن إذا أخذ في المسألة كأنه قرآن ينزل عليه، لا يقدم حرفا ولا يؤخر، يعني من شدة فصاحته لما يتكلم ما يخطئ ولا يقدم حرف ولا يؤخر حرف ولا يتلجلج ولا شيء عجيب، كأن قرآنا ينزل. هذا من فطنة هذا العالم الجليل ومن علمه وفضله. ويقولون عنه: كان حليما هادئا وقورا واسع الصدر. يقول الشافعي عن رحابة صدره في الحوار والنقاش والعلم، يقول: ما رأيت أحدا يسأل عن مسألة فيها نظر إلا تبينت الكراهة في وجهه إلا محمد بن الحسن. هذه مكانة محمد بن الحسن عند الشافعي رحمه الله تعالى. وكان يعرف للعلم قدره، وكان لا يرضى أن يذل العلم أبدا لأي إنسان ولو كان أعظم من الناس وأعظم الحكام. وله قصة عجيبة مع هارون الرشيد. هذه القصة في تاريخ بغداد. يقول: كنا مع محمد بن الحسن إذ أقبل الرشيد، فقام إليه الناس كلهم إلا محمد بن الحسن فإنه لم يقم. وكان الحسن ابن زياد ينادي، أول من نادى محمد بن الحسن، فجزع أصحابه له، خافوا عليه أنه الخليفة قد يؤذيه بسبب هذا الموقف، عدم احترام الخليفة. فأمهل ثم خرج طيب النفس مسرورا، فقيل له: ما قال لك الخليفة؟ فقال: قال لي الرشيد: ما لك لم تقم مع الناس؟ فقلت: كرهت أن أخرج عن الطبقة التي جعلتني فيها، أنت وضعتني في مكان ما أحببت أن أنزل عنه. فسر هذا الكلام فقال: إنك أهلتني للعلم، اعتبرتني من العلماء، فكرهت أن أخرج منه إلى طبقة الخدم التي هي خارجة عن العلماء. ثم أضاف: وإن ابن عمك رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يتمثل له الرجال قياما، يعني من أحب هذا الفخر بقيام الناس له، فليتبوأ مقعده من النار. يعني من أحب ذلك، أحب الكبر، فليتبوأ مقعده من النار. انظروا عزة العالم. ثم شرح هذا الحديث، ولنقف وقفة، لأن بعض الناس خاصة بعض الشباب اليوم يرفض أن يقف للكبار ولا للعلماء ولا للحكام بحجة هذا الحديث. هنا نفهم كيف يفهم العلماء هذا الحديث. فشرحه محمد بن الحسن الشيباني فقال: وإنما أراد الرسول صلى الله عليه وسلم بذلك، يعني بهذا الحديث، العلماء. هذا الحديث موجه بالذات للعلماء. فمن قام بحق الخدمة وإعزاز الملك، يعني من وقف إعزازا للملك ولا إعزازا لخليفة ولا إعزازا لعظيم، فهو هيبة للعدو. ومن قعد اتبع السنة التي عنكم أخذت، فهو زين لكم. يعني الجلوس سنة والوقوف هيبة، لكن العلماء بالذات يجب أن يعني يحافظوا على هيبة العلم ولا يخرجوا من ذلك إلى مرتبة الخدم. فقال هارون الرشيد: صدقت يا محمد. يعني قبل هذا التفسير وبين الحديث أنه من أحب ذلك، أما من وقف له الناس بدون أن يحب ذلك فلا شيء عليه. فالحديث موجه لمن يعني يحب ذلك ويغضب إذا لم يفعل الناس ذلك، وبالذات إذا لم يفعل العلماء له ذلك. أما وقوف عموم الناس للكبار وللعلماء وللحكام ولأهل الفضل ويعني فهذا لا شيء فيه ولا حرج، بشرط أن تخلص النيات. فهكذا كان صاحب كرامة للعلم، تأبى أن تخفض رأسها حتى في بلاط هارون الرشيد. ولننظر إلى الجانب العلمي من حياة محمد بن الحسن الشيباني رحمه الله تعالى. فبالإضافة إلى سماعه كان يحرص على الكتابة والتأليف والدراسة والفتوى طول حياته رحمه الله تعالى. ذكرت لكم أنه تلقى العلم على يد أبي حنيفة لمدة 2 وتلقى العلم على يد الإمام مالك لمدة 3 سنوات، وحاوره واستمع منه إلى كتابه العظيم في حديث النبي صلى الله عليه وسلم، كتاب الموطأ. ثم انتقل إلى الإمام الأوزاعي في الشام
وتلقى منه، بالإضافة إلى خبرته العملية، حيث أن محمد بن الحسن قد تولى القضاء لمدة عامين. كل هذا جعله يجمع فقه العلماء مع فقه الواقع، فأخرج لنا فقها عظيما قاد به الفقه الحنفي، بالإضافة إلى فطنة وذكاء غير عادي، ذكاء غير عادي تميز به محمد بن الحسن الشيباني. ولأذكر لكم قصة طريفة تثبت هذا الأمر. في أول لقاء حدث بين الإمام محمد بن الحسن الشيباني والإمام الجليل العظيم إمام أهل المدينة ومن أئمة أهل السنة الكبار الإمام مالك بن أنس. القصة يرويها مجاشع بن يوسف، يقول: كنت بالمدينة عند مالك وهو يفتي الناس، فدخل عليه محمد بن الحسن صاحب أبي حنيفة وهو حدث، يعني وهو شاب صغير، فقال: الناس تستفتي الإمام مالك، فيريد أن يختبره في قضية من اجتهادات الأحناف اللطيفة والتي ما كان يعرفها الإمام مالك. شوفوا السؤال العجيب. قال محمد بن الحسن الشيباني للإمام مالك: ما تقول في جنب لا يجد الماء إلا في المسجد، لازم يغتسل والماء مو موجود إلا في المسجد، ودخول المسجد على الجنب حرام، فماذا يفعل؟ الإمام مالك فكر فقال: لا يدخل الجنب المسجد. فقال محمد بن الحسن: إذن كيف يصنع وقد حضرت الصلاة وهو يرى الماء لكن الماء في المسجد؟ فكر الإمام مالك فقال: لا يدخل الجنب المسجد. قال: إذن كيف يصنع؟ الإمام مالك ما هو عارف يجاوب. قال: لا يدخل الجنب المسجد. طيب ما الحل؟ يتيمم والماء أمامه؟ ما يصير. الإمام مالك عرف أنه هذا الولد قاعد يختبره، فقال: فما تقول أنت في هذا؟ قال: يتيمم ويدخل المسجد ويأخذ الماء من المسجد ويخرج به ويغتسل به. شوف اللطف في الجواب، دخل بعد أن تيمم، فدخول المسجد للمتيمم جائز، فأخذ الماء واغتسل، إذن حلت المشكلة من كل جوانبها. فالإمام مالك عرف أنه ما يتعامل مع إنسان عادي، فقال: من أين أنت؟ فقال محمد بن الحسن: من أهل هذه، وأشار إلى الأرض. فقال الإمام مالك: ما من أهل المدينة أحد إلا أعرفه. فقال محمد: ما أكثر من لا تعرف، وقام وخرج. فبعض الحاضرين قالوا للإمام مالك: هذا محمد بن الحسن صاحب أبي حنيفة. فقال محمد بن الحسن، عارف سامع عنه، شاب صغير لكن وصل إلى القمة في العلم. قال: كيف يكذب؟ كيف يقول لي أنه من أهل المدينة؟ فقالوا: ما قال من أهل المدينة، إنما قال من أهل هذه، وأشار إلى الأرض، يعني من أهل الأرض. فقال الإمام مالك: هذا أشد علي من ذاك، يعني أنه خدعني في هذه القضية أنه من أهل الأرض أشد علي من أنه جاوب على سؤال أنا ما عرفت أجاوبه. شاب صغير من تلاميذ أبي حنيفة يستطيع أن يحرج الإمام الجليل مالك بهذه الطريقة.